هلا والله. هلا ابو حمدان، باذن الله ما راح يقطع معنا الان. لا ان شاء الله تمام. حطيت وضعيه الطيران؟ اي حطيتها. وضعيه الطيران. حلو. يلا انطلق. يلا ابو حمدان، يلا خلينا ايش رايك يوصل ل 1000؟ وصل ل 1000. يلا بسم الله. بقول لك ايش قاعد اسوي انا هنا. اي بليز، اي اعطيك. الفتره اللي راحت طبعا مالك الا بيتك. هذا الوضع صح؟ طبعا. وهذا الشيء لك لحمايتك. اي سويت لي استوديو صغير. كفو. تمام. حلو. كنت قاعد اتعلم فيه ميوزك. حلو. عندي سيت اب هنا خفيف ما شاء الله. فقاعد احاول اشغل نفسي بالله ارجع اقلب مره ثانيه. ايش تبي تشوف؟ ابي السانيتايزر بالله ما شاء الله. ايه دقيقه يا اخي يعجبني. يعطيك العافيه. ارجع مره ثانيه ورينا. ايوه طيب. هذا كان يعني جدولي بصراحه. قاعد احاول اتعلم بس اشغل نفسي واتعلم شيء جديد. شيء جديد احبه في نفس الوقت. ممتاز جدا. طيب ابو حمدان، انا اعرف شخصيا انك انت اشتغلت في الدرايف ثرو في في اكثر من مطعم بعد. وقت طبعا. بس دقيقه قبل لا تبدا عشان بس يفهمون الناس. ابو حمدان اشتغل في مطاعم، كان صفة ساندويتش، يبيع ساندويتش. هذا اول شيء سواه. بعد كنت اسوي بطاطس ملح. طيب. طبعا قبل 4 سنوات ذا الكلام. يوم كنت قاعد ادرس في جامعه الملك سعود، تخصص اعلام. تخرجت قبل 4 سنوات ما شاء الله. وقتها في الجامعه كان جدولي من 7 الصباح الى 12 الظهر جامعه دراسه. ومن 12 الظهر الى 10 الليل دوام شغل. فكنت مضبط جدولي على هذا الاساس. كان عندي هدف سخيف يعني اول. كنت بس ابغى اعدل سيارتي. تمام. فكانت معي سياره كنت بس ابغى اعدلها واضبطها براتب وبس. هذا كان الجول حقي. تقول بس اتوقع شهر واحد وخلاص انا بصير يعني مرتاح. تحمست. جلست يمكن سنه ونص في ماكدونالدز. كنت في ماكدونالدز. فقعدت سنه ونص دوام 9 ساعات بس ماكدونالدز اللي اشتغلت مع الجامعه. لا هذه سنه ونص ماكدونالدز. السي في ريحته برجر. شو اسمه. بعد ماكدونالدز طبعا في ماكدونالدز كنت من الكرو. بعدين خلوني مساعد مدير. فكان عندي كذا طموحات خفيفه يعني في الوظيفه نفسها. فاتذكر حتى يمكن في ماكدونالدز كنت كان عاجبني اني لابس الكاب بس كان شعري كذا رهيب وكنت ابغى اطلع القصه. فكنت اشوف المدير ما يلبس كاب. فكان عندي جول انه لازم اصير مدير عشان ما البس كاب. وجلست يمكن 4 شهور وخلوني مساعد مدير. صرت البس بدله واطلع شعري وحط جلد. يا ولد. تمام. بعدها تغير جدول الجامعه وقلت خلني اروح لمكان يعني اقدر اتحكم فيه اكثر وجدول يعني ساعات اقل في العمل لان الجامعه زادت ساعات وكان باقي شوي واتخرج. فوقتها فتح مطعم همبرجيني. اوكي. كان اول فرع اللي في المروج. ورحت هناك جاي معك سي في؟ لا السي في مو السي في ما كنت شايله. السي في كنت لابسه رايح بلبس ماكدونالدز. اوكي تمام. بعدين رحت عندهم وقابلت اصحاب المطعم وقلت لهم اني ابغى اشتغل معكم. عاجبني ان يعني السعوديين اللي ماسكين المطعم والفكره كانت جديده ومنتجهم حلو. قلت يلا. وداومت من يومين كذا وبعدين داومت عندهم. طبعا كان كرف يعني اللي يعرف همبرجيني يعرف قد ايش مبين في الساندويتش نوع الكرفي. الله يعطيك. اي يعني هم مجتهدين بالبرجر لدرجه الناس صارت يعني ما كنا نقدر نستوعب الطلب. تمام. طب خلينا نسوي كات هنا شويه. اشتغلنا في ماكدونالدز 4 سنوات. مشت الدنيا. صار ابو حمدان. حلو.
رجعنا اشتغلنا مع ماكدونالدز، بس كيف؟ اشتغلت مع ماكدونالدز اي صح. بعدها الحين هذا الكلام قبل 4 سنوات يمكن تشتغل، او 5 سنوات، 2015 14. بعدها 2000 خلينا نقول يمكن 17 او 17 اتوقع 16. اشتغلت معهم على حملة، كانوا هم يبغون يسوون اعلان لمنيو جديد. والمنيو هذا لازم نسوقه للناس، فكيف الناس تستوعب هذا المنيو. فكان في نقاش مع يعني كانت موجود شركة DIC، وكان في أكثر من شركة في الاجتماع. بعدين جت فكرة، يعني اقترحت عليهم فكرة أن المنيو هذا نسويه بس نخليه كأنه مطعم احنا نبغى نسويه، والمطعم هذا من ماكدونالدز بس، ومن منتجات ماكدونالدز بس مو من ماكدونالدز، بس مو ماكدونالدز. هو يعني مثال الفكرة كانت وشو؟ بيج ماك طبقتين، نقول احنا ناخذ طبقة ونحطها في خبزة ثانية ونبيعها وتصير عندنا وجبتين. هذا كله من عندك يعني. اي، واشتغلتها مع طارق بعد. طارق الحربي. ذكرتها هذه التسكيتة اللي كان اسم الحملة منيو التسكيتة، وكان على اساس المطعم اللي سويناه بدال ماكدونالدز سويناه وكدونالدز، قلبنا الام حق ماكدونالدز. لحظة دقيقة ايش قلبنا ونتعديها؟ لا ما يصير. لا بس هو هذه كانت الفكرة، براند عالمي. كل الناس عارفة ذا الام. ايه، وتدري وش يعني في ناس ردت فعلهم كانت حلوة. طيب جميل. انا عندي قول لي وش يقولون وبعدين بقول لك مصر. كانوا يقولون اشترينا من مطعمكم وهم شارين من ماكدونالدز. طب جميل. انا عندي مصادر خاصه تقول لي ان المبيعات كانت خرافيه. ماكدونالدز الام الانترناشونال كانت زعلانه ليش اللوجو تغير، بعدين يوم شافت الارقام قالت لا بصره خلي يسوي اللي يبي. اللي دام الوضع كذا خلاص ما قصر. شكرا على الكرياتيفيتي في هذه النقطه. خلينا نروح نقطه ثانيه. ابو حمدان، وش البوينت او النقطه التحول اللي قالت بس ابو حمدان هذا كان شخص صار شخص اخر؟ وين كانت؟ بصراحه ترى انا شخص ما اعرف يعني ما اعرف اخطط، يعني ماني بشخص اعرف اخطط ولا هذا. بس اكيد في نقطه تحول يعني. اي بس ابى اقول لك كيف يعني انا يعني بس اقول لك عشان كيف افكر. يعني ما فتره طويله ما كنت اعرف كيف اخطط ولا ايش اللي لازم اسويه او ايش اللي لازم ابغى اسويه في حياتي. تمام. ولسه يعني عادي الواحد مع الوقت يتساءل بين فتره وفتره وش يبغى يسوي. طب خليني اغير لك اغير لك السؤال بمحور اخر، اللي هو مثلا وين الهت الاولى اللي ابو حمدان وارتشيف هذا صار اليوزر ذا اوف؟ بصراحه يعني هي جت، خلينا نقول مو شيء واحد، يعني خلينا نقول يعني في جروث بسيط، يعني في بس تطور بسيط يعني هادي على سنوات، يعني خلينا نقول على 3 سنوات 4 سنوات. طب خليني اسالك اياها مره ثانيه، وش الابلكيشن اللي خلى ابو حمدان يعني في البدايه في البدايه كنت اسوي فيديوهات كذا عشوائيه انستغرام يعني. اي في الانستغرام، وبعدها قعدت اجرب، يعني ما كنت اعرف بالضبط ايش قاعد اسوي. طيب احنا اليوم مستضيفين قاعد اسويها بالضبط، ففي افكار قاعد اسويها. بعدين تعرفت على ناس يسوون هذه الفيديوهات، بعدين تعرفت على تلفاز، بعدين تعرفت على اشخاص في المجال، وكان كل شيء جديد. تذكر يعني تلفاز بدأوا هذا الشيء يعني من 2011، حتى قبل اكيد بعدين، بس انا اتكلم عن كيف بدأ كل شيء هذا الشيء الجديد. بعدين كل احد قاعد يتحمس لان في احد قاعد يسوي هذا الشيء، عرفت؟ هذا قاعد يسوي شيء رهيب، خلنا نسوي معه. السنوبول بدأت تتحرك بالضبط، قاعده تكبر. فما كان في شيء خلينا اقول لك في جايد لاين او في شيء واحد قاعد يعطيك هذا الطريق الصح اللي لازم تمشي عليه. يعني كلنا عادي قاعدين نصقع جدران بس نتعلم. طيب خلينا نتحول من نقطة هذه إلى نقطة أخرى. اليوم قاعدين نتكلم مع محمد الحمدان الممثل، محمد الحمدان اللي
راح يكون او اوريدي هو يعني اسم من اسماء الافلام السعوديه اللي ان شاء الله قاعده تروح انترناشونال. يعني انا اليوم كواحد سعودي مثلا اتفرج صراحه مره يعني انبسطت ان مثلا فيلم زي باراسايت في كوريا اخذ الاوسكار. صح. ويا اي اعطانا دافع، صح، اعطانا امل، اعطانا دافع، اعطانا اللي مو بلازم اتكلم انجليزي باللغه، اللغه الانجليزيه اللي عشان هم يرضون عني. صح. يعني انا صراحه انا اتمنى انه في يوم من الايام انه الصناعه السعوديه للسينما السعوديه راح توصل مواصيل باراسايت وابعد باذن الله. بالضبط. اول مشهد مثله محمد الحمدان في فيلم كرو ومخرجين وطاقم ودنيا وما هو ما عادت على جواله يلا وبسم الله. صح. وش اول مشهد هذا؟ فيلم وسطي اللي اشتغلته مع تلفاز. وانت مثلت فيه بعد. وسطي كان هو يعني هو خلينا نقول اول شيء كان اوفيشال، بس بصراحه اصلا حتى تجربتي مع وسطي كانت غريبه يعني. حتى قبل ما يبدا الفيلم اتذكر علي كان يقول ابغاك تمثل في حلقه من خنبله. سوى لك تست اللي هي اخر واحده، اللي هي اللي هي فيها اللي في اعزاب. كنت بمثل دور من الادوار. حلو. واتذكر كان علي متحمس ويلا، وانا كنت متحمس يلا خلينا نسوي، وما جت الفرصه. اتذكر حتى كان ما ادري كنت مسافر او كان في شيء خلاني ما اسويها. بعدين قال لي ما عليك خلاص، الجاي او يعني الجاي بعدها ان شاء الله لك مكان. قلت خلاص اوكي. يعني انا كنت قاعد انتظر، يعني انا ودي اشتغل شيء مع علي من زمان. علي الكلثمي. وكان وقتها اول ما بدا موضوع انه فيه افلام سعوديه بتطلع، فيلم وسطي، فيلم سمياتي، فيلم ومن كآبة المنظر، وافلام ثانيه يعني سعوديه. بس وقتها حتى اتذكر كنت قاعد اتكلم، كنت وقتها في تلفاز وكانوا يقولون بنسوي فيلم ما ادري ايش. بعدين انا كنت مع تشندي العماني، وكان كان يقول لي انه بيشتغل على هذا الفيلم. كآب دايركتور. ما شاء الله. اي فايش صار؟ جيت قلت انا طيب حلو ممتاز ما ادري ايش. شوي ما ادري كانوا يقولون نحتاج اسيستنت للفيلم، يعرف الرياض، يجيب اغراض، يعرف اماكن، يدل. قلت عادي انا اكون مساعد مع تشندي بعد. ما في مشكله. عادي يلا نجيب اغراض خله، بس اهم شيء نشتغل على شيء زي كذا. تمام. وحتى اتذكر كان في يعني النقاش هذا. بعدها بكم اسبوع قالوا خلاص بنكلمك. بعد كم اسبوع قالوا تعال المكتب. جيت شوي القى علي وما ادري مين الشباب وعبادي وكل الشباب كانوا على سبوره وفي توزيع ادوار. انا قلت بسم الله ايش داخل علي انا. شوي جلست جنب علي شوفه جاء عندي قال، وكان يسال عبادي قال هذا الدور مين؟ تسوي كذا علي ابو حمدان اناظر فيك. اوكي يلا معاكم. طبعا ما كنت متوقع، فهمت؟ يعني وقتها قال لي يلا تمثل ذا الدور. انا ما قد جربت امثل فيلم ولا اعرف ولا شيء، فكان هذا اول شيء. وموجود الحين هو في نتفلكس الحمد لله. يعني للي قاعد يتفرجون ما يدرون اي فيلم قاعد يتكلم عنه محمد الحمدان، بدايه نوجه تحيه لتلفاز 11 وتحيه للمخرج الجميل علي الكلثمي لفيلم وسطي اللي هو موجود الان في نتفلكس ويعرض لاكثر من 190 دوله في العالم. 6 شبابيك في الصحراء، مشروع جميل اطلقته تلفاز 11. المشروع هذا يعني فيه 6 افلام تصويره. تصور في 2016. نعم. مجموعه افلام تصورت 2016، في افلام 2019، في يعني منوع. وبوكيه قدمته تلفاز 11 للعالم ككل عن طريق شبكه نتفلكس العالميه. فيلم وسطي انا شخصيا انصح فيه انكم تتفرجون عليه. ابو حمدان بدع جدا في وسطي. لما تطالعون ابو حمدان في فيلم وسطي ما انتم عارفين ان ابو حمدان خوينا اللي في السوشيال ميديا، هذا شخص اخر. في لقطه من اللقطات ابو حمدان صاح وانا ادري انه نزل دمعه. انا صحت لما تفرجت على الفيلم. شكرا انا صحت على الدمعه. انت اكيد صحت، شفناها.
خلينا في مود الافلام، خلينا على مود اكبر شويه من هذا. في فيلم انا اعرف انك شاركت فيه وصورته، وراح قبل لا تجاوبني بقول شيء بس مهم جدا. راح لفستيفال يا جماعه الخير جدا عالمي، راح لي ساندانس يا جماعه الخير. يعني اذا انت تعتقد ان الاوسكار هو اكبر شيء، ساندانس ترى جنبه. اخوه يعني اخوه الصغير، اخوان كلهم ترى عائله واحده ترى. قبول فيلم سعودي في مهرجان ساندانس بحد ذاته هذا يعني على ما قالوا شابو، على ما قالوا شكرا، على ما قالوا يعطيكم العافيه. وحمدان انت بطل فيلم اريبيان الين، الاخراج مشعل جاسر. طبعا انا نفسي ما ادري وش سالفه، اريبيان الين. تفضل. طيب معك. اريبيان الين هو براند سويناه انا ومشعل جاسر. بيكون فيه ميوزك، بيكون فيه افلام. شلون؟ الحين الفيلم هذا اللي صار هذا جزء من اريبيان الين، وفي جزء ثاني بيكون موسيقي. يعني هي موفمنت بالضبط، تقول بالضبط، بحركه موسيقيه، حركه سينمائيه، فنيه بالضبط، بشكل عام بالضبط. حلو. اللي شاركنا فيه طبعا شو اسمه ساندانس فيلم فيستيفال. الفيلم كتابة مشعل واخراجه. انا مثلت مع شخص، كنت دور رئيسي مع ممثل رئيسي. والميزه اصلا ان مثلت بهذا الفيلم. كان تجربه حلوه، خاصه مع مشعل. يعني بصراحه اثق باي شيء يعني يسوي مشعل. انا زيك. مشعل لو قال لي تعال سوي فيلم بقول له اوكي بالضبط، لان انا معك. لانه يعرف ايش قاعد يسوي مشعل ما شاء الله عليك. وقتها اتذكر قعدت يمكن 2 أو 3 أسابيع وتصور في لوس أنجلوس. لحظة. أحداث الفيلم على أنهم سعوديين في لوس أنجلوس ولا وش السالفة؟ هو كان في مكان في الخليج. أوكي. شلون يعني طيب؟ أنتم في لوس مكان عربي، يعني مكان عربي، هو تصور مكان عربي. والأحداث كان في مكان يعني في عالم، يعني في العالم العربي. وبنفس الوقت كان يعني مشعل ذكي في كيف يخلي المنطقة هذه والممثلين بنفس الطريقة اللي هم يبغونها. طبعا الفيلم كله صامت وما في حوار. سايلنت فيلم، ما في دايلوجز، ما في شيء ابدا. لا. حمستني يا ابو حمدان نشوفه. اوكي. وقتها كان بعد حتى يعني الممثلين يعني تعابيرهم، وكان الشخصيات اللي هم داخلينها كأنهم يعني عرب. عرفت شو اقصد؟ وذكي مشعل كيف يختار الممثلين، يعني اللوكيشنز والاشياء كانك في السعوديه. يعني كانك بالضبط في مكان عربي يعني. اوكي. شو اسمه حتى كنا حريصين وقتها ان كيف يطلعون الممثلين بشخصياتهم بلبسهم. حتى انا كنت جايب معي ملابس موديه هناك. لحظه دقيقه. انا اشوف افلام في هوليوود كثيره. لنفرض مثلا فيلم يكون في مكان عام وفي الطاوله اللي ورا في شماغ الله هذا اللي هذا اللي ضايقنا بصراحه. حلو. يعني عرفت هذه الاشياء اصلا في وظيفه شخص بس يشوف هذول الناس. وعادي لو تكلم احد ويسوي لك اياها يعني، بس اهم شيء تطلع النتيجه كويسه. ففي بعضهم يسلكون حتى في التفاصيل هذه. هذه اكثر تفاصيل تخليني اقول بالضبط. لان كانه بطريقه كذا، يعني كانه ما يهمه بالضبط هذه التفاصيل، مع ان هذه الاشياء مهمه بالنسبه لنا كمشاهدين. وبنفس الوقت يعني هم يهتمون بالتفاصيل، بس في اشياء تحس يعني يتجنبونها اذا جاء من الجانب هذا. عرفت يا اخي؟ انت توديني على شيء ذكرني. انا سويت ستاند اب كوميدي مع نتفليكس السنه اللي فاتت. كان منظم في جاست فور لاف في تورنتو، عفوا في مونتريال في كندا. انا قلت الحين بروح اسوي ستاند اب بالعربي وبالسعودي بعد يعني وفي مونتريال شو السالفه؟ خفت. طيب مره خفت يعني. وكان بالعربي سويته كامل.
ايه موجود في نتفلكس، ادخل كوميديانز اوف ذا وورلد اول اي لا اتذكره اوكي. الجمهور اللي قدامي سويت عرضين ونقصص ما بينهم عشان تسوي لك السبيشل كامل. حلو. الجمهور اللي قدامي الجمهور الاول كلهم طلبه سعوديين والله الحمد، الحمد لله فاهمين وش اقول وفاهمين. الجمهور الثاني كلهم كانوا من بلاد الشام، الحمد لله. حلو. يعني تجربه جدا عظيمه كونك يعني الحمد لله اشعر بفخر يعني كوننا سعوديين ونطلع على منصه تروح ل 190 دوله في العالم على نتفلكس، يعني هذا شيء مره جميل. خذ الافلام هذه خلاص ركب على جنب شويه. اوكي تمام. تعال علمني وش سالفه الفي. اوكي انا اشوفك ابو حمدان وافلام وانستغرام اوكي، بعدين الفي فجاه وصور وموديلينج ايش في؟ بصراحه من زمان عندي يعني اهتمام بالفاشن، بالملابس بشكل عام. اوكي. يعني حتى لنفسي يعني مو لازم شيء، اقصد حتى شيء يتصور. لو ابغى اطلع انا في مكان او في عزيمه في شيء يعني مناسبه او غير مناسبه حتى مع الشباب، احاول البس شيء يخليني كذا انبسط وانا طالع. يعني ناظر نفسي في المرايه اقول والله انك كشخ، والله انك وزه وش ذا الزين، عرفت؟ طيب اسمعني دقيقه هذا الاساس. هذا كله مقبول وكله رهيب، بس اني اشوف. خليني بقول لك انا. قول يعني اوكي صح في اشياء اوكي ما قد خلينا نقول يمكن قد انشافت او ما قد انشافت، وفي البدايه مو مقبول وما ادري ايش، او انه هذا غريب بزياده. ما مو معناته اذا ما شفته يعني صار غريب، او ما قد شفته قبل صار غريب. عادي، حلو ولا مو بحلو، بس ما في. بس انا ابغى بس اقول للمتابعين، انا مره من المرات طالعت شفت فاشن ويك اللي في باريس، وقاعد اطالع اشوف ابو حمدان متكي في الصف الاول ويعطي هاي فايف لترافيس سكوت والراب ميغوس شوف اول شيء كيف بدت العلاقه مع الفي. تشندي وشبموها في دبي. كان عندهم كامبين بيصورون كامبين في الميدل ايست، الشرق الاوسط. كانوا يبغون يسوون كامبين للفي. كانت عندهم فكره انه بنصور في شو اسمه في الخليج. كلموني وقالوا اسمع نبغاك لهذا الكامبين، انت بتكون الموديل. وش رايك بالموضوع؟ قلت تدرون الموضوع دامنا معكم قدام. وطلعنا سافرنا عمان، مسكنا خط. اوكي والله ودي اوريك كواليس. اي والله ورني على ما اطلع الكواليس بس يعني انوه للي قاعد يشوفون الان خير ومش دعوه تشوف فاشن ويك. يعني احب اقول لكم يعني قاعد جنب زوجتي وهي اللي قالت لي خلينا نشوف الفاشن ويك شوي. لا عادي لازم تشوفه. ليش ما تشوفه؟ معليش ولا لازم تقول الحقيقه؟ صح لازم تقول الحقيقه. احنا اليوم نبي نطلع الحقيقه منك. صح. لا انا جاهز. اصبر خلني بوريك. طبعا الكواليس هذه تصورت. هذه الكواليس لما رحت مع لويس فيتون ولا هذه رحله التصوير. تورينا هالشيء ما قد شفناه ترى. اوكي شوف وش المكيف هذا دقيقه معليش. شوف هذا اليوم الاول. اوكي عمان نايس. اوكي نايس. هذا تشندي شبموها. وين شبموها؟ حلو طبعا. تحيه لتشندي حبيبنا، تحيه للشباب الحلوين. الحين سؤال، الفي اختارتك عشان لويس فيتون اختارتك عشان تكون الموديل اللي يمثلهم في الفاشن ويك هذا صح؟ اي فبعد هذه صار في علاقه معهم، عرفت يعني. حلو. شايف ما شاء الله ساعه الفي الكبيره اللي ساعه الحائط. اي هم يا اخي رهيبين يا اخي كيف يتعاملون مع اي شخص. خلينا نقول تعاملوا معه في علاقه حلوه يعني. هذا قليل يعني اشوفها في خلينا نقول في شركات او في جهات. كيف تتعامل مع شخص في بينهم علاقه. فهم رهيبين من هذه الناحيه.
وكيف كان بعد هذا خلينا نقول انهم وافقوا انه يكون المود للكامبين هذا. بعدها ارسلوا لي دعوه ان فيه فاشن شو لازم تحضره، وكان هو في 2018 اتوقع، وما قدرت اروح. راحوا تشندي وشبموها. كنت المفروض اكون معهم، بس كان عندي اتوقع تصوير شيء ناسي والله. ممتاز. اتوقع كنت فلي اتوقع. الزبده فراحوا الشباب وما مداني اروح لهذا الشو. بعدها 2019 اتوقع 2019 رحت مرتين. ممتاز. 2019 طب في سؤال شخصي انا ودي اساله، يعني انت هل كنت بالفوتوشوت سيشن ولا دخلت سويت ران واي؟ لا ما سويت. لا بس حضور، بس هو حضور، لان في ناس كثيرين. انت مع الفخمين الله يسلمك قاعد في الصف الاول مع الضيوف. الزبده فكان يعني حلوه التجربه، عرفت يعني تشوف تقابل ناس، تشوف عالم ثاني، وبنفس الوقت حلو تطلع من يعني دائما انا احب في السفر او في الاشياء هذه تخليني اقابل ناس جدد، اتعلم من ناس جدد، اشوف ناس نطلع معهم نتقهوى. ومجال حلو بصراحه يعني احبه. انا مره احبه، استمتع فيه. حلو جميل. طيب ابو حمدان، خلنا يعني نروح نشوف شيء ثاني. انت سويت الحين تكلمنا عن الافلام السعوديه اللي جايه، تكلمنا عن الفاشن، ورحت مع يعني براند ما هو بسيط، يعني لويس فيتون ما هو بسيط ابدا انه يختار واحد سعودي. انا صراحه انا بس يعني عني خويك ابو حمدان، بس انا اسميك ظاهره ما شاء الله عليك يعني. كل الشطحات هذه كلها على جنب، وسولف لي على الجانب الموسيقي اللي انت الحين قاعد تطور نفسك فيه. نزلت اغنيتين وكانوا ما شاء الله هت، يعني احكي لي عنها. بصراحه في اشياء كثيره دائما يعني اسويها بدل ما افكر فيها كثير. يعني خلاص سويها ويلا. اللي بعده يعني زي مثلا الاغاني 2017 ذاك يوم صحيت من النوم قلت يبي لها اغنيه. اوكي كلمت ناس فنانين يعرفون يعني يشتغلون في المجال. كلمت عثمان. عثمان مين؟ اللي استوديو ساوند سيتي. عثمان من الفنانين. قبل لا تكمل خلينا نعطي تحيه من الفنانين السعوديين اللي انتج اشياء كثير. اغلب الاغاني في السعوديه يا جماعه الخير من يعني عثمان له دخل بطريقه او ما، سواء بالاستوديو سواء بالعمل. او تحيه لصانع الاغاني الجميل لعثمان. واللي لحن الاغاني الثنتين كان راشد. ملحن رهيب. راشد محمد. كلمتهم واعطيتهم الفكره واشتغلنا وانتجناها. والفيديو هذه اي اغنيه؟ هذه كل الثنتين، بس اغنيه عوافي اول واحده كانت سويناها كلها في الرياض. طبعا الفكره كانت تتطلب انتاج عالي. ايوه طبعا، لان اصلا كونسبت الاغنيه على كيف المغنيين الخليجيين يسوون اوفر في الفيديو. بالضبط. فكان في الانتاج العالي للاغنيه، وقدرنا نسويه. طبعا التحضير كان خلينا نقول يمكن للاسبوعين للميوزك فيديو. وبعدين التصوير كان 3 أيام. حلو. هذا الكلام في 2017. تصوير 3 أيام، بعدين سويت له مونتاج وانا اللي خرجته بعد. الان كم فيوز ما شاء الله عليه؟ ما ادري، يمكن 30 اتوقع اكثر، لاني انا شفت 35 يمكن من شهرين. ايه والثانيه كانت شويه و20 يعني ما شاء الله ما شاء الله. هو بصراحه هذا اول شيء يعني اكون مخرج فيه انت المخرج؟ ايه ما شاء الله ما شاء الله. فهذا اللي عجبني. يعني يا جماعه ما ودي اقول لكم روحوا شوفوا شايفينها اي نو وشايفين الابداع شايفين. خلوا هذه كلها على جنب، ابغى ارجع اتعمق
اكثر في السينما في السعوديه. هذه الصناعه اللي نراهن عليها كلنا، الصناعه اللي نبيها تصير اكبر وتكبر اكثر. ابغاك تلخص لي بس وش يحتاج نسوي عشان الصناعه هذه في السعوديه، كونك ما شاء الله عليك يعني في فيلم عندك بطولتك في نتفليكس، فيلم اخر في سان دانس، في مهرجان ثاني قبل الفيلم برضو مو بسيط. لا ما هو السان دانس بعدها دخلنا في اتلانتا. اي يا جماعه السان دانس لحاله مو بسيط، اتلانتا لحاله مو بسيط. تحيه لجاسم اللي خلى هذا الشيء يصير. قبل لا نتكلم يا ابو حمدان بس دقيقه، عشان قبل نهايه البث يا جماعه في تحت عند ابو حمدان تحت في كويشن مارك، علامه استفهام فيها مجموعه اسئله. نهايه البث اباخذها وبقعد اسال فيها ابو حمدان. يلا تفكير بسيط، حطوا اسئلتكم هناك لاني اعتذر مقفل الكومنت عشان لا يعلق علينا. طيب. يعني نرجع لك يا ابو حمدان كمل. اللي متحمس له بصراحه في اشياء كثيره صايره يعني في السعوديه. واولها يعني وزاره الثقافه كيف قاعدين يشتغلون بشكل سريع وجدي على خلينا نقول الجوانب الفنيه اكثر. فمركزين على صناعه الافلام، مركزين على المواهب، مركزين على اشياء كثيره يبغون يطورونها ويدعمونها. وبنفس الوقت مهرجان البحر الاحمر اللي يعني للاسف كوفيد 19 وقفنا المهرجان، بس ننتظر موجود وجاي وحيجي بشكل اقوى انا متاكد. بالضبط. وما شاء الله وزاره الثقافه ما شاء الله. شوف السعوديه الجديده بصراحه يعني انا فخور جدا باللي قاعد يسوونه. ما في ولا وزاره باي يعني بكل انواعها جاء عليها بريشر او جاء عليها جوب معين الا وكان الديدلاين حقهم اليوم. ما في شيء اسمه بعد لا خلاص يعني ما في تاجيل خلاص. ما في شغل يلا ان شاء الله ما في. بالضبط. فكل فنشت دوت خلينا نشوف نبغى نوصل ابدع يعني ابعد من بالضبط. حتى يعني المهرجان هذا كثيرين متحمسين له لان بتشوف افلام طويله ما قدرنا عرضت وانتجت لهذا المهرجان. ف يعني بصراحه متحمس له في فيلم يا ابو حمدان، في فيلم حيطلع كان في مهرجان البحر الاحمر. في فيلمين طويلين حيكونوا في مهرجان البحر الاحمر. وهذه بحد ذاتها كتجربه الافلام السعوديه يعني جدا ممتازه. اننا نشوف فيلم صناعه سعوديه كامله مصنوع في ارض الوطن، مصنوع من ايادي سعوديه، فنانين، مخرجين، كتاب. انا متفائل جدا بالصناعه. انا مبسوط جدا اني انتك اليوم معي. قبل لا نخلص من السوالف بسم الله كيوني بسم الله جاهز؟ يلا الله يستر. يلا بسم الله خلينا نشوفه. هذا الكويشن مارك نبي اسئله سبايسي. ما شاء الله عندك ما شاء الله مليون سؤال يا ابو حمدان. في واحد هنا قاعد يسالك يقول لك يا ابو حمدان، طبعا اليوزر هنا UII48 يقول لك افضل مشهور بالعالم بوجهه نظرك. هو مو بسباق او انه في ترتيب. ما اشوف انه يعني في افضل في يعني في ترتيب في من احسن مشهور. وما احس ان كلمه مشهور يعني مناسبه. ايوه مناسبه، لان في ناس كثيرين ينشهرون على اشياء يعني شلون اقول لك، ينشهرون بس ما لا يعني ما لا اقصد تصنيف، يعني قصدك لاعب، قصدك مغني، قصدك الخص كلامك. الشهرة بحد ذاتها يا جماعة الخير ما هي مطلوبة. فوكس مو هدف. هي مو هدف. اي واحد يقدر يسوي اي شيء وينشهر. تقدر تسوي حادث في الشارع وتنشهر، بس مو بهذا اللي انت بيه. نبي هدف، نبي واحد يحط له هدف. طيب انت تسالني الحين من قصده يعني هو لاعب ولا مغني؟ ما ادري، ما فهمت. خلينا نتجاوزه. طيب احنا عندنا طبعا بشكل مهم يعني اللي نبغى نوصله الواحد يكون عنده كونتنت، يكون عنده محتوى. المحتوى هو لازم يكون الجول الرئيسي اللي نبي نوصله. سؤال ثاني من نواف LB_، يقول ليش ما تمثلون بمسلسلات رمضان؟ هذا شكله منغث من تمثيل الناس مسلسلات رمضان. ليش ما نمثل؟ طبعا انا ما حجاوب لان اليوم الجواب كله لابو حمدان. تفضل حمدان. في تجارب حلوه قاعد اشوف مسلسل يوريم
رهيب يعني، عاجبني بصراحه. وكيف يعني في اسلوب جديد قاعد ينعرض، والشباب يعني رهيبين اللي قاعد يشتغلون عليه. بصراحه في رمضان ما ادري يعني، ما احس انه يمكن في مواسم ثانيه مو شرط في رمضان، يعني عادي تقدر تشتغل على شيء واعرضه، خلينا نقول في اي شبكه من الشبكات، مو لازم يكون في رمضان. فما عندي بصراحه تجربه في رمضان. اوكي، بالنسبه لي انا يعني اشوف ان في تلفاز 11 يعني مثلا عندنا تجربه، يهمنا مثلا انه يكون العمل مناسب، ما يهم يكون في رمضان في شوال بالضبط. العمل حلو مو حلو. وبصراحه القنوات حاليا قاعده تحد صناع الافلام وصناع المسلسلات والمحتوى انه يكون 30 حلقه. يا رجل في قصص ما تحتمل 30 حلقه. صح. ليش التمطيط؟ الحين لو تشوف يعني شوف نتفلكس وين they see us 4 حلقات، 4 حلقات ان ارثودوكس 4 حلقات، يعني ما يحتاج 30 حلقه يعني. ليش مسلسل رمضان؟ يا رجل بريكنج باد وبيتر كول سول الان اللي هم مكسرين الدنيا ما يوصلون 15 حلقه للسيزون من جد. لو تجي جلطه سول ما وصل من جد. طيب سؤال ثاني من صراحه الاسم صعب، اس في ال اي اس في ال اي 7. اوكي. ستريت وير اور كلاسيكس؟ طبعا اتوقع انه يتكلم عن الفاشن. ايه ما كلها بصراحه يعني. انا احب البس ستريت وير وعادي احط البس شوز كلاسيكس يعني عادي من طب وش الفرق بينهم عشان الناس بس تعرف وش الفرق بينهم بما انك داخل في الفاشن؟ علمنا. الستريت وير هذا الستريت وير. اوكي. الكلاسيك كلاسيك يعني الكلاسيك يطلع لك. طيب سؤال ثاني من AZ90A_ يقول متى راح تعرضون فيلم او مسلسل الفضائي؟ طبعا هو عارف هو فيلم ولا مسلسل، واحنا في البدايه قلنا الكوميونيكيشن اللي هو مو كبير، هو ميوزك وهو بالضبط. الفيلم ما اعرف، الموضوع لسه عند البرودوسر والمخرج. الفيلم لسه ما نعرف متى ينعرض بصراحه، لان الحين هو في خلينا نقول قاعد يعني يشارك فيه في مهرجانات، وان شاء الله بعدين بينعرض ان شاء الله باذن الله. طيب ناخذ سؤال اخير بس خليني انتقي يكون اوكي. هذا سؤال جيد. فواز في 1 يقول لك تكلفه انتاج اغنيه عوافي، وهل كان الموضوع متعب لايجاد القصر او الفيلا والسيارات للتصوير؟ اول شيء الميوزك مكلف، لان في النهايه كان الهدف يعني جوده عاليه، فما كان فيها يعني مثلا خلينا نقول الكمانات هذه تسجلت في مصر. اللي ناس يعني في ناس عزفوا عود في ابو حمدان رفلي كم كلف؟ كلها خلاص برودكت وركب كم؟ 300 400 ألف. ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. شكرا. طيب جاوبنا على السؤال هذا. خلاص كفايه Q&A الحين. انا ابغى اعطيك شيء سريع مره. قل لي. طيب يعني معليش اعذروني انا ماني عارف كيف اقفل السؤال هذا، لكن عادي خله جاهز. فواز منورنا. ابى اسوي معك شيء اسمه سبيد ران كذا سريع. ها يلا بسم الله. وجاوبني بسرعه ومن غير تفاصيل ومن غير هذا لان احنا على النهايه. يلا. يوتيوب ولا نتفليكس؟ نتفليكس. تراجيدي ولا كوميدي؟ تراجيدي. افلام ولا مسلسلات؟ مسلسلات. حلو. افضل ممثل عندك؟ بسرعه توب فيور هيد بسرعه. براين كريستون ايش اسمه؟ معروف بريكنج باد. اوكي. افضل مسلسل؟ فارغو. واحد تبي تشتغل معه انترناشونال، واحد غيري يعني طبعا الفنان الكبير ابراهيم خير الله. واحد انترناشونال. شو اسمه؟ دقيقة نسيت اسمه، دقيقة لازم اكتبه. لازم عطنا بس الدور. ها؟ لا لازم
اوكي خله افضل مخرج. طيب بيسوي جوجل ودي افضل مخرج. دقيقه ايش اسمه؟ اي ستيف كاريل حق ستيف كاريل، اي معروف، ذا اوفيس. ذا اوفيس. اوكي افضل مخرج. افضل مخرج. افضل مخرج بعد مشعل جاسر. بعد مشعل الجاسر على طول ويس اندرسون يعجبني. ويس اندرسون، وش افلام ويس اندرسون اللي ما يعرف ويس اندرسون؟ في ايل اوف دوجز توني شايفه قريب، مع انه جراند بودابست له صح؟ جراند بودابست. اوكي افضل فنان سعودي. افضل فنان سعودي ما في افضل، يعني في كثيرين. توب فيور هيد. مش كلهم حلوين، اللي يتابعون البث لا حد يزعل، كلهم حلوين، بس مش جاسر يستاهل. مستقبل الافلام السعوديه في كلمه: مشرق. يا رب يا رب يا رب يا كريم. ابو حمدان هلا استانست معك، شكرا جزيلا، يعطيك الف عافيه. شكرا لك يا جماعه. اعتذر. شكرا اكسبو السعوديه. شكرا اكسبو. كل التوفيق لكل القائمين على اكسبو 2020 يا رب يا رب. وانا متاكد من اللي قاعد اشوفه من شغل الشباب ومن شغل اللي القائمين على هذا البافيليون السعودي، ان شاء الله باذن الله راح يكون شيء مشرف وشيء ممتع. شكرا لك يا ابو حمدان حبيبي. تسلم. مع السلامه.